ايتما سويتما السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله غير يقاكم مليح. نهاركم تبارطاجي راكم تشاركي لا غوسيت غيولي نيخ اروز سو شفاي ديسير تاس دا سبحان تاس تصوات تاس لا غوسيت جديد تاس سبحان فيديو جديد. هي لا غوسيت شنا حيت غيولي دي 16 الماركات دي 16 نخلط كوري جنيك دي تخلط نهار ماشي داكم كريك ماسكاربون يوسيد دا سبحان الطاس اي فهم ديك كيدير ايثما سويتما الطريقه الناس تزعممشي كاع تزعممشي دي تاسي تاس ماشنا نضمر شويه حيت خاض غاري دي ماميتا كي خربي باش توارنت قبل ما تكوماسير توارنت نمشي دي تاس يتاس دي الصباح الطاس يخص سويتي ريبو يقصح هذه يزا يخص سويتي ريبو دا يسر ما قني توارنت لا صوص نين وشفاي قيمه روز وحده يخص هذه جمعي خفنس هذه تفيخ في نسمو يتاس دي راد ينش كيخدس لا غوسيت اش تيدرو خاص مرخ لا غوسيت غادي على حساب 4 تا 5 نودان مينش لا غوسيت من بعد دوبلي توارنت كيخ لا غوسيت على حساب لا غوسيت تيخ ندروس نودان زي سني دوبلي لا غوسيت هاد فام دي كيدير الطريقه نس ايثما سويتما على حساب ركاس ناروز ركاس فام دي كيدير الطريقه نس تزعم ما مش دسكخ. بسم الله نكوماسا اري ركاس ناروز خصك تقد باش ما يقر كاس قد كاس ناروز كاس شفاي من بعد زيك 2 كيسان شفاي 2 كيسان ومن الروز سبيسيال غيولي صافي كراش فيه كاسرون هذا ماخ كاس شفاي نغنيت هذا الكاس نومان هذا ماخ دوزيام الكاس وسنين كيسان نومان كاس نهروز الكخ خمسة اليوم الكخ 2 تشغبين فاني مرة غاشنت فاني ليكيد ناخد فاني ومان قلت يس صافي اثني قاذيو خصها هادي مرة اشفايا الومانه من غيسو مرة غاز نعقب يجنو كاسرون نغنيت هذا سكريترو نشفاي اشفاي باش ما يبقاش شفاي غاشنت نكريترو السكر على حساب الذوق اسك 100 غرام السكر حتى نجوج تاع كسياي 50 غرام 2 زيت نجوج تاع 100 غرام هذا سكر 6 طنجايه المايزينا هذه راه عماض 6 عماض نخلط مليح باش نستريمي الحبابوين في باش نستريمي الحبابوين خص خصان تاع كريم خص تفسيان مي على حساب السكر ذوق نتاع على حساب من تاع الزون تكني سواء نتاع على حساب سواء مي زيت نخ على حسب باش ندير طاجير نمشي غاس 100 غرام السكر اريترو نشفاي متري دايس باش سقانا روز كاس شفاي نوني وكمان توار انت تزيد شويه تبسر مس غا قلت 100 غرام السكر يلا تزيد نيشان اخا مليح اسك شويه من بعد اسكري مثلا تحت الماسكاربون تحيد قصيت ميجا اسك تاخد تحت الماسكاربون نوسين شا ماسكاربون من اني اقاس ناخد واحد بشحال 6 غرام
رايس 250 غرام. هذا سنيك هذا خير. باش تيري كريموز تيري عسل المذاق سبحان صافي. واخا باش تسقى الماسكاربونين هذا السيف مليح تاع ديك السيمارة زي السنين تفتح خاروزه لي موتيس. صافي نخير دي ماميتا باسكو كاسونطني سيدتا مزيان يقدر دي ماميتا باش هي لا تحرشق باش هي يرسقت وانا باش كيما كيتسموا يخصص وخاص نتاوي شي خصص كيما متحرشات باش ودا نخير السق هذه حق توارنت كي كومونسيت ننا حتى دقه هذه سويه شفايه مره ومنا من غيسو غاز نعقب مي يخصص كيسنقي مامو تو غتشوف نجم ملح هذا حرامي واش تنطور ملح شوف نجم ملح صافي. وخا كيسكن خمو تحرش حتى لي سوق عامنيه هذه سو امانه حيت عايده بوثفاف تطاس تحرق كفاك والو تليفونه تكسر تيخنس توالنت ان شاء الله هذه توالنت عيد صافي. صافي مابقاش نتا حرامين هذا صفار الخليط نتوالنت نمشي موا يسوى مامني دو شفيني مره توالنت نمشي كاع الصباح هذا صفار الخليط ني يدير ريطروني نوش فايد سقان الماسكاربون دينا وخا الحرشخ وانا اتشعرخ باش هبلا صافي. وخا كيما تحرش تموت وران يخصص امانه نسوا عاود مره لا كريمه لا كريم دو شفاي خصصها تيسو مره غاز نعقب صافي قيمون خصصها تيسو منايا وغاز نعقب صافي. مابقاش نتا حرامي النخت وران يسوا قاع يسوا يا شفايني يسوا لا كريمني غزا باش تعقب باش تعقب لا كريم طاس سبحان غيولي ونكسن غيولي السم باش يتراح ناقاش نتو لك تاني غيولي ني 16 لي غوسات كل جنون دو سيتي صافي. نبقاش متريامون هذا السخسي صافي غادي السخسيخ صافي. قص نسويت ما سوجدت باش نزوقه غير كيسان على حساب شحال غاري فينا تريد قاع السنتنت الحلاوات ما تخسنت غاري شويه نجوز الزبيب كوكو نيخ كونفليكس سكوا فستق نيخ باش سقنا بيستاش نيخ على حساب اي حاجه غاشن زنات ازيس ديكومنت نيغوس الدقه هذه بيبي دو الشوكولا نويا البلدي غوز البلدي توارنت زعما نمشي ديوسا توارنت قد ديسير هذا حرامين ونوات السنان ديسير يتزدس بحطاس ديسير صافي عم اخر كيسان صافي نكمل من قاعي خصها سويتري بوي قصح مرا يقصح حتى فوز ما تشنت حتى فاش انت ديال سوايع حريق خصها ديري كريمه تواليت ديري شويه يوزر ديري ماشي يوزر مي تواليت لا كونسيستونسي غاس صافي. ميكا انكشن فيديو نسيور شايت والدار نخواوريت والداكورشي ايوا ظني نتا روخا ديكوراسيون عشان ديكوراسيون كرجال ماشي يغسى يعجب سواء كنتاس بسقاني وين والله ريت الداري وي باش سقان غيزه ساكني ادير يوزغان شويه كونفليكس اسنك شويه كوكو ياسنك بيستاش تزدي الصباح وزين بيستاش ديسير قطاري تزواق الزيت وصافي تجي اختي جوج ديكوراسيون وقماني تيارزن مرات صغيرتي تشيغطي تكاش نت الطاس تبلع عند خاص وهذه زيت الدجاج ايوا صافي سويت ما نبقاش نتكمل تمني ان شاء الله شنتي عجبنا راه الديسير شنتي دكير
ما شي حاجه واش فهمت جنتي كومونتير اخي صاصغت حلاوته مزمان تزوقن صافي نكيغاس كيغاس من داس كيغ صافي وضاي كيغ سته ولا كتني هذا ماخين نيت هذا ماخين نيت حنجاني كسينا باش تشتينا لحد عمر تقطحين بلاستيك الخدمات وقمانيت عمر غاسنت باش تشندوخه ونونيت اتعمر تقطحين بلاستيك سوجر تقطحين بلاستيك تي مزيانين قد غاري حيت كخليس نتي حنجان خي بابتسن باش هذا تشتي على الخدمات كراس ليسنت الشراضات كراس ليسنت ديسير مثلا موشان ديسير سورتو ديسير حيت نتي حلوشين ديسير تني الشراضه ما شويه تقنطاي ولا تنيه ايوا صافي نقش نتا سويت ماء اسنك خمو نطمر بيني بيها باش ما ينعيجون على الخدمه تشتيني كيتسمو صافي عاود تزوق نتعاود على حسب من الناس اللي تعجبن شويه سكر بيستاش كوكو الكوكو لا شمر طيها شادي الروز الوغ اسنك 5 سقان حلاوه صافي عقشان خاص نطبخ مي قبانت وتسيح متشا حتى حتى موديني بيرا ديجا قبانت الصبحن قاسنت صافي هنا عاود كي غاسنتها معاود اسنتك عاود بنفس الطريقه سنسكر جوزمو حيت عما خصتن تقدوحين حيت نشدو بلي خلاصتني تواليت على حسابي حنجان نشدو بلي حتى تعجباسن ايدو بلي خلاصت كيخ 2 كيسان روز 4 كيسان وشفايه 4 كيسان ومان كيخ مولكتني كيغاش ندير ازين واحد الطاس حيت خاش ندير 16 سوينيش تدي خزين واحد مرقك نيودي 3 تاع 4 يودان تاخذ سير كاس النيج كاس مني عما كون ديال سنيشان عاود كنيتك السن خصك تقنت على حساب لا كونتيتي شحال غاش نيودان ديال الدار ما تقنت ارضرنا روز نيخ ازين باش سقانا ازين كيلو تا كنيتك السن من داس راه كنت ايوا شوف التسويت ما خلني سكني تا في السنت من راه كنت نش خاصنا كيخ على حسابينو كيخمو حيت نوم ختكخت ايوا خاص قبان شعالي حماك خاص تجنتي عظم توالنت تجنتي عظم حتى لي ريسبيرين غادي يسمر باش تقدو حين وتقلتو باش تقدو حين وخصها تنجمو في بلا دو طرافاي هي قشط من عذر خصنا نقدو حين هتجي خامين تاع لي صمدي خاصها بالحق خليني بيرا صافي قشط تسويت ماء كمرخت تقدو حين عما خدمت خطابره الصمدونت وقاماني حتى لي الصمد عاودي خليني بيرا يوسا يدير الطاسه سبحان حيت كيغاس ماسكاربون مرو غاش ندو ماسكاربون غاش ندلا كلاص فاني على حسب من مش تقني البنان ني خديت المذاق نغني تقنت لا كلاص دايس على حسب المذاق غاشنت حتى هذه مغيولي غادي صافي تكسنت قنت دايس على حسب شحال قنت مرات قنت الكاسه موني كيخ قنت دايس 100 غرام نمشى سقان لا كلاص فاني لا كلاص تتفق بريتوال تتصنجشت نيخ مرة غاش نتوني نينات الغبره ميتريتنا من دايس ماسكاربون دايس ديال بلاصه ماسكاربون فارغنت دايس شيختني لا كلاص فاني لا سامحني وانت تبغى تقبر اي كنت دايس مسقان شيختني لا كلاص حرشنت مليح اي هذه ويك ايغاروزا كيسيون زون اونسومبل من مارا عاود ما غاش نتشاوني قلت لا كريم ليكيد ما غاش نتلا كريم ليكيد نقشطه طريه مي وصخش مش سقان سمازيغتي لا كريم ليكيد كنت دايس عاود يجن الكاس نقرن لا كريم ليكيد تقد حني يجا 25 سنتيلتر فارنت دايس يا صافي مي تحرش انت هذه يتس دير الدطاس الصبح مالاش نطايني والله تمني ان شاء الله باش نتعجب
تمني خذاكم يعجبك ثما سويثما او مني خاورت نوني ان شاء الله فيديو نوني جديد كي راكم النهار لا غوسيت الجديد ديال لاشانينو ديال قناه ريفين النخ سمازيغ. تمني خذاكم يعجب من داكم تكخ ومني خاورت نوني ان شاء الله ثما سويثما وذا يتتم جمعي جام ما يعجبكم يجمعي كومونتير بارطاجي مع فاكم اخواتنا ان شاء الله بسلامه.